السلام عليكم. اسمي كريم فاطمة زهرة العماري، طالبة بالسنة الثانية في كلية الاقتصاد بمدينة سطات. المهم هادي أول مرة غادي ندير الفيديو، غادي نلوحو sur فيسبوك ولا sur يوتيوب، ولكن اليوم بغيت نتكلم معاكم ونناقش معاكم الموضوع ديال هاد الجيل، الدريات ديالنا اللي ف l'âge ديالي و l'âge اللي كبر مني ولا صغر مني. اش هاد الحالة يا هاد البنات وليتو دايرين؟ اش هاد الحالة وليتو دايرين في روسكم؟ انا بعد الدريه وليت كنحشم في بلاصتكم. هادشي اللي وليت كنسمع، شنو كديروا؟ حالتكم مع الدراري، سوا كبر منكم سوا قد باكم ولا ما عرفت قد جدكم. زيادة على ذلك بلاتي نبداو نناقشوا حنا مسالة بمسالة. الدريه ما بقاش لا كتحمي شرفها، لا كديها في هضره الناس، لا سمعتها غادي توسخ ليها. هادشي ما بقاش dépassa وديك les limites اللي كنا كنحترموهم شحال هادي. الدريه ديال هاد الزمان، انا دريه وكل ساتر عيبو، ولكن الدريه ديال هاد الزمان راه بزاف. انا بعدا وليت كنحشم، كنشوف شي عجب، شي لبس، شي بنت الناس ستري لحمك يسترك ربي في الدنيا وفي الاخرة. مالك على هاد الحالة؟ مالك داير في راسك الشوهه؟ اللي مكتبه لك ربي غتجي حتى عندك. ماشي ضروري انك تعري ولا تلبسي مقزب بزاف ولا تكمي ولا تشربي ولا تضيعي شرفك باش على حساب الدري. الدري راه ما دايمش، راه غيجي واحد النهار هذاك الدري يبغي يتزوج راه ما غاديش يجي عندك. مسالة ديريها في بالك، الدري نهار يبغي يتزوج غيمشي عند هذيك اللي ما عارف عليها والو، تقدر هي تكون دايرة اكثر منك، ولكن المهم عنده هو ما دايرة معاه حتى شي حاجة وعمره ما شاف عليها شي حاجة خايبة. يعني بنت الناس الا بغيتي تتزوجي واحد النهار وتستري وديري وليداتك، زيري السمطه شوية، ديري واحد الحدود ما dépasser يهمش. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ انا عارفه راسي حتى شي واحد ما غادي يسمع ليا في البنات وغنلقى انتقادات كبيرة بزاف، ولكن ماشي مشكل. المهم انني واحد القضية ضرتني في راسي بغيت نناقشها وصافي. زيادة على ذلك ولاو الدريات شنو نقولوا، ما بقى الدريه ولات كتطمع في الجانب المادي بزاف. par exemple هو يا ربي اسمح لي خايب ما في ما يتشاف، ولكن طوموبيلتو ما عرفتش كيفاش كترجعو. الدريه une fois كيبان لها واحد غادي بالطوموبيل ما كتشوفش الوجه اللي راك في الطوموبيل، راه كتشوف الطوموبيل. ولات المهم عندها هو داك بحال نقولوا وسيلة نقل وصافي. فلان اللي غيدام هنا ودام اللي يمشي يوكلها هنا يجيبها يعطيها الفلوس. ومالك اختي بعتي شرفك وضيعتي كلشي على الفلوس؟ الفلوس راه وسخ الدنيا. توقدوا شوية، عيقوا براسكم، راه شوهتو بينا. انا ما عرفت.